السلام عليكم خاوتي، جينا نهضروا على البومبا suppresseur ولا بومبا. كاين اللي يجبد بها الماء من la ligne، نهار اللي يجي فيه الماء ما تحبش démarrer، يقول لك حتى نحبط باش نبارجيه باش يمشي. تما هي الافضل واش دير، نحي ال bouchon تاع purgeur ودير له soupape هكذايا بلا ما يبارجي لا والو، يجي الماء يديماري direct، يتبارجا وحده. تشري له mamelon réduit وتخدمو. بارك الله فيكم.